الجريمة دي مش تأليف، دي جريمة حصلت بجد. شاب ذبح أمه وأخته وأخوه وقطع جثثهم بصاروخ كهربائي في يوم عادي وصوت العصافير مالي. عزبة هادية اسمها عزبة رستم في الغربية. محدش كان يتخيل إن البيت اللي على أول الناصية هيبقى مسرح لجريمة تهز مصر كلها. الشاب اسمه محمد، في أواخر العشرينات، المفروض محامي متعلم وعايش مع أمه أخته وأخوه، لكن جواه كان في نار مولعة. كان حاسس إن أمه بتحبهم أكتر، وكان طماع عايز نصيب أكبر في الميراث. بسيط زي اللي بيحصل في أي بيت، بس محمد ما شافش غير حل واحد يمسحهم من الوجود. بدأ بأمه، طعنها وذبحها، بعدها أخته، وبعدين أخوه. 3 أرواح راحت في لحظة واحدة عشان الميراث. بس الجنون ما وقفش هنا. محمد جاب صاروخ كهربائي وقطع جثثهم حتة حتة، حط أجزاء منهم في الفريزر والباقي اتحرق في الحظيرة. أراو تحت الحر يوق والدم شدت الجيران. الشرطة وصلت، ولما فتشوا البيت لقوا مشهد ما يتشافش حتى في أفلام الرعب. محمد اتقبض عليه واعترف بكل برود. قتلتهم. مفيش ندم، مفيش دمعة، كأنه بيحكي قصة مش تخصه. القضية هزت مصر كلها، مش فيلم، دي جريمة حقيقية حصلت بجد. السؤال هنا، هل الجشع والطمع ممكن يوصل البني آدم لقتل أهله؟ لو عايزين نكمل في النوع ده من الجرائم اكتبوا.